من نيتكم ساهرين تستناو في الفرعون يربح البرازيل ويخلي المغرب مركز سادس في العالم. الفرعون يربح البرازيل. والله يا ولدي مصر اليوم غير كانت فار تجارب باش نعرفوا ال niveau الحقاني نتاع البرازيل. ايجا نقول لك شنو صار يا ولدي. كلاوهم كلاوهم. هذا فين يرقص فيهم، والله الطايح اكثر من الواقف، يرقص فيهم اللي يجي يرقصوا. والله العظيم جاتو هوني بيلانتي وما حسبهاش l'arbitre. طبعا مصر ما يحسبهاش l'arbitre ال pénalty. والله العظيم غير ما كانش هذا الحارس مصطفى شوبير، والله كانت minimum تاكل 5 الليله. والله ما شاء الله عليه. sinon الهدف نتاعهم نتاع مصر مو كالعاده، سبحان الله، طاحت قدام وسجل. المهم انا الليلة سهرت غير باش نعرف ال niveau نتاع البرازيل، l'adversaire نتاع المغرب في كاس العالم. كنت متوقع الفرعون باش يخسر، مصر تربح البرازيل، علاه نهاية العالم هي. المهم ايش نقول لكم صراحه، الدفاع نتاع البرازيل عيان، تعب بزاف، يغلطوا. يعني لو المغرب تضغط عليه بقوة صراحة عادي راهي المغرب تربحها 3 ولا 4 easy. ما تحقروش رواحكم، والله ساهلين. يعني كان الفرعون ربحوه كان 2، يعني المغرب عادي تربحها 3 ولا 4، فهمتوني؟ وبالنسبة للفرعون والله يعطي الصحة، ضحى بروحه الليلة باش نعرفوا ال niveau نتاع البرازيل، لكن صعيب باش تربحها البرازيل ولا حتى تتعادل. كان رجال يعملوها، الرجال نتاع تونس اللي جاي بكريك تضحك علينا تقول لي يا ابو 5 تعادلنا نحن مع البرازيل، فهمتني يا فرعون؟ ويلا تو يلا فيك تروح، فيك تروح ننام، خلاص مهمتك وفات.